في لحمي خضار كل واحة في صحر السبع تصحى غحا دم وحبار وطابة في ورقة محضر سيد البشير خريف الرح شوف حال رديف الدقلة فارة جينا هزوها من حينها باعوها بالدينار على سرد القنطار سيد البشير خريف الرح شوف حال رديف الدقلة فارة جينا هزوها من حينها باعوها بالدينار على سرد القنطار والشمس دري بالكرتوش وسقي بالدم ترابي هاكم روحي خذوها نفديها الارض جدادي. وشام في لحم نار في لحم نار أيام أيام والليالي أنهار لا البحر الساكت لا الواد الهرار طوفان القهر هز جار غدوة يروح بالحكام سيد القاضي كانك فاضي لازم نشكي لك ونزيد نحكي لك جراحي ومراضي والظلم الماضي جراحي ومراضي والظلم الماضي كالسكين يا سجين هات النفقة هاو اطلق بالتراضي بين حاكم ومحكومين عندك شي خير من هالصفقة برا ارتاح 10 سنين ذوق الحبس والزلات ما تحكي شي عالفوسفات راني لا نسمع لا ندل والقضاء مستقل والشمس دري بالكرتوش وسقي بالدم ترابي هاكم روحي خذوها نفديها الارض جدادي نفديها الارض جدادي نفديها الارض جدادي. بعد الاخبار قلت لكم اللي يحب يتفرج في بنديرمان يقعد معنا. مرحبا بك بايرم. بربي من عملتوها ال commande تاع الكراسي؟ ما نعرفش، يدور فيهم موجودين من قبل. صارت عروسات مسروقين. لقيناهم. نظام البائد. قول عسلامة. عسلامة. سلم على الناس الحاضرين. عسلامة جمهور تونس الوطنية. اي باهي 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 العثيمة وشديت روحك باهي. lapsus révélateur. اي révélateur تو يتنح تو يتداوى بشوية بشوية. ان شاء الله. طيب تو نجيبوا الاخصائيين. مادام انت في التلفزة بايرم بايرم، مادام انت في التلفزة نتعدى نتعدى مرة ما عادش نتعاود. لا لا، تجي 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 تجي، والمرة الجاية مش باش تغني غنية واحدة ولا غنيتين، المرة الجاية نعملوا حفلة كاملة ان شاء الله. تجي فرقه العازفات. شو الانماط الكل يلزم نحترموا، ما تجيبش فرقه العازفات، تجيب جيتارتك. وتفدليك راه مش علامة تاع قلة احترام، تفدليك زاد ça fait partie من حرية التعبير، تفدليك ماهوش مس من الاشخاص ولا تجاهل الاشخاص، تفدليك راهو معناها من حرية التعبير. تفدليك حرية التعبير. المرة الجاية جيب معاك بعزيز. بعزيز جاي. نعملوا ديو انت ويا، خاطر مش نعملوا ديو اليوم، المرة الجاية نحكي، المرة الجاية نعملوا حفلة مشتركة، نعملوا un plateau en duo انت وبعزيز. ما نعرفش انا ما عنديش سؤال باش نوجهه لك، اما ما نعرفش في نهار كيما نهار اليوم، نهار 14 جانفي، منك للناس، اذا كان فما حاجة في قلبك تحب تقولها تفضل قولها من باب حرية التعبير ايضا. اليوم كتبت على الفيسبوك نتاعي بربي تحبوا توصلوا العباد خاطر direct، ما نقول لكمش حابوا يوصلوا العباد خاطر ما يتقالش tellement العباد مغلغله. انت ايش تحب؟ 14 7 في الاثنين. انا بالنسبة لي، donc بالنسبة لي ما نجمش نحتفل بالعام الاول تاع الثورة وقت اللي العباد اللي حرقوا رواحهم اكثر من العباد اللي خدموا في العام السنه، شيء ما يضحكش. ما نجمش نحتفل برشا بالثورة وقت اللي نشوف اليوم في شارع بورقيبه، عمناول نحن في شارع بورقيبة شعب كامل، وسنة هم جماعة الخلافة من هوني واعتقني وعنقني، وجماعه القوميين والاسلاميين والعلمانيين، وعاملين هكا تقول في coupe Jeux sans frontières اللي كانوا عديو فيها sans France 2، équipette équipette. ما نجمش نحتفل بالثوره، normalement نهار كيما اليوم رانا شعب واحد، معناها فرحانين، mais malheureusement ما نجمش نحتفل بالثورة وقت اللي يجي الشيخ جاسم ال خليفة ال درا شنو ويخلي صخر غادي ويجي هوني il va investir avec 500 millions de dinars alors que 3 milliards de dinars عند صخر في قطر، وهو وياها هو نسرين بن علي ولا شو اسمه مرته نانسي عجرم في راس العام قاعدين في قطر. ما نجمش نحتفل بالثورة وقت اللي الشيخه موزة تجيب تعطينا محاضرة على المجتمع المدني، ونحن ابن خلدون من 1300، معناها نحن رانا عملنا اول دستور نتاع عهد الامان، رانا بلاد تاريخها 3000 سنه، معناها رانا ما نجمش نحتفل. انا نحب اليوم نقول اللي راهو تونس ما حسناش بمزيه من حد ولا باش نطلبوا من حد، رانا بلاد تاريخها 3000 سنة بحضارتها العربية الإسلامية، بعقبة بن نافع، بالكاهنة البربرية، باللي من بعدها، بالحضارة بالحفصية، بالعثمانية، باللي هي رانا بلاد ماناش مستحقين لا نجي نستعطاو في حد، خاطر الناس الكل يقولوا والله باش يعاونونا هذوك، باش يعاونونا والله فرنسا، ما عاونا حتى حد، رانا بلاد بذراعنا وبجهدنا. voilà، donc هذا اللي حبيت نقوله. عايشك على هالكلمة اللي تقولها، اللي تمثل بها الحاجة اللي في قلب الشباب نتاع تونس والفنانين والمثقفين اللي كيفك. ما عنديش حاجة أخرى نعلق بها، نخليك تكمل تغني الأغنية الثانية. بديت الأولى برديف خاطر حبيت زاد نقول يمكن سي منصف مرزوقي ما ينسى ساعات العمر واحد، اما خاطر نسى لي شهداء حوض المنجمي تابعين شهداء الثوره، حبيت juste نقولها له. هذا الحاجة الثانية اللي اليوم puisque السيد صخر الماطري، انا قلنا نانسي عجرم، بالحسن سكي في كندا، والسيد رئيس زين العابدين بن علي عملوا له documentaire داير في العربيه، يهبل، معناها مصلي على النبي. انا ما تفرجتش. خرجت انا سارق في الحلقه. رجع الفلوس بندير. donc رجع الفلوس اللي سرقتهم بندير من. انا باش نطلب منه، طلبت منه سماح، قلت له سامحني تقبعت فيك والله برسمي. tellement طلع محلاه، معناها في ال documentaire هذاك طلع كان رشيد عمار اشبك. نمشي على روحي وخليك تغني، نمشي على روحي. ما تخافش يا امال، انا راني نتحمل مسؤوليتي. لا لا معليش خايفه، بالعكس ما عنديش علاش نخاف. donc انا قلت الانسان الوحيد اللي مسكين مغبون هزها الكل الحكاية هو عماد طرابلسي. donc عملت غنية اسمها free عماد، ربي يخلص وحله، puisque نحن في direct، محليه ال direct. لقيت مطرقه قبيلة كنت نجيبها معايا. بمناسبة اول مرة واخر مرة باش تعدى بها في التلفزة، نحبكم تغنيوا معايا، سهلة الحكاية. ال refrain يقول free هاو ال refrain سهل، free عماد، free عماد، free بطل الثورة محرر البلاد، الناس كل free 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 بطل الثورة. يا عمدة اليوم نحكي لك عاللي صاير في البلاد، ملي قطع طونطون دخلت بعضها البلاد، والاحزاب شدت الصف في الثورة تبارتاجي، لهذا يجري ويجري كي كورسي تيرسي، اللي طهر وين يجي واللي خلص كفتاجي، اللي هذا يحلم بالمجلس ياخو حتى طابوري. free عماد الناس كل free free بطل الثورة محرر البلاد، free عماد free free بطل الثورة محرر البلاد. وفرحنا على بكري من مدنين اللمبدوزة، واللي بارك للعكري اللي بارك للشيخة موزة، وطبلت العابدين قلبوا الفيستا والسورية، ضربوا 7 في 2 والحكاية هي هي، وطبنا الربي وربنا اللحية التقية، حتى شمس الدين باشا هم قالوا عامل سلامية. free عماد free عماد الناس كل free بطل الثورة محرر، free free عماد free بطل الثورة. يا عمدة كفرة وان شاء الله تتحل القضية يا خويا ال révolutionnaire، وتمشي لباري بحذا السيدة الشهية، تعملوا قعدة فينو كامومبير، وتكفر على ذنوبك بعمرة في السعودية، تاخو من عند تاتا مليار ولا اثنين، وتهز معاك خوك القروي تعمل لك برمزية، راهو توحش بوه لحنين. Free عماد، free عماد، free بطل الثورة محرر البلاد. Free عماد، free عماد، free. كفارة يا عمدة، كفارة.